أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In this lesson we will be learning those letters of harf mad asli, which is not made long in the Quran. In various parts of the Quran you normally will find these words with a cross on top or a small round circle. So the alif is not made long. Bismillahir Rahmanir Rahim. Afa immata. Afa immata. La ilallahi. La ilallahi. Antabu'a. Antabu'a. من نبأ المر من نبأ المر لأوضعوا لأوضعوا إن ثمود إن ثمود أمم لتتلو أمم لتتلو لن ندعو لن ندعو لكن هو الله لكن هو الله أفإن مت أفإن مت ثمود وأصحاب ثمود وأصحاب لأذبحنه لأذبحنه ليربو في لإلى الجحيم لإلى الجحيم ولكن ليبلو نبلو أخباركم ثمود فما لأنتم أشد سلاسل قوارير وثمود صدق الله العظيم.